شاهد هذا الخبر الخطير. اثنين، الرحلة وهران مارسيليا يوم 28 افريل. شوف، سبحان الله، حسبنا الله ونعم الوكيل في الاغنام. كانوا الناس اللي كانوا يجروا الزبائن اللي كانوا يقول لهم ما كاش تيكيات، ما كاش هذه، كلشي complet. اخي كريم، والله العظيم لا الباخرة خاويه، خاوي، فارغه. يعني انا في الغرفه، احنا ثلاثة وعندنا واحدة اخرى خاويه. الغرف اللي حدانا والله لا كاع خاويين اخي، فيهم زوج، واحد، ثلاثه، زوج، واحد، ثلاثه. و les fauteuils خاويين. احنا لمن نشكي خويا؟ احنا نشكو الله سبحانه عز وجل. شوف شوف ورانا، شوف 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 خويا، شوف. اذا شاء الله باخرة توصل، وان لم يشاء لا توصل. هذوك الناس اللي حاسبين روحهم جبابره وحاسبين روحهم هما القوة الضاربة وكل شيء، احنا ان شاء الله نطلبوا بربي منكم، ان شاء الله ياخذ فيكم الحق كما راكم تظلموا في الناس، تظلموا غير في المستضعفين. واه، باش تشري اي حاجة في الجزائر يلقى لك العرف. باش تشري، لا بغا تروح تشري فرماج شباب ولا حوت شباب لك راك العرف. شو سبحان الله ونولينا من بعد يقول لك نصلوا صلاة الاستسقاء. صلاة الاستسقاء اخي الكريم لا حيله مع الله، لا حيله مع الله. ها انا نطلب من الامام ان يذكر المصلين قصة سيدنا موسى مع الغيث. يعني اذا كنت امن بالله وبالرسول عليه الصلاة والسلام، احكي لهم القصة ليعلم بان الله يفعل ما يشاء ويعلم ما في القلوب. والشعب مظلوم خويا، مظلوم الا ما رحم ربك، ما رحم ربك. وكاين ناس ما شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. وانتيا اللي كنتي تخدمي في، كاين زوج la CNAM في وهران، وحده دايرة شعرها garçon، صغيرة كبيره، مرا كبيرة والاخرى حداها، كنت تقولي لي مسيو البابور complet، y a pas de place. راه خاوي، والله غير خاوي. مادام ندير لك فيديو كي تروحي تشوفي، خاوي البابور. والسلام.